السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائنا المشاهدين ومتابعين قناة صحة طفلك مع دكتور أحمد مهنا. إن شاء الله النهاردة هكلمكم عن ارتفاع درجة الحرارة في الأطفال. كل أم وكل أب من المشاكل اللي بتتعبهم لما ابنهم بيكون درجة حرارته مرتفعة. أعمل إيه؟ أتعامل إزاي؟ إمتى أقلق لو حرارة ابني عالية؟ إمتى أتحرك وأسيب البيت وأروح للمستشفى أو أروح للدكتور؟ إيه علامات الخطر اللي ممكن تقلقني؟ هنعرف كل ده النهاردة. أول حاجة يعني إيه ارتفاع درجة حرارة الجسم؟ ارتفاع درجة الحرارة يعني معناها ارتفاعها عن الطبيعي. إيه هو الطبيعي؟ الطبيعي 36 و4 شرط ل 37 و3 شرط، فوق كده يبقى عندنا حرارة. امتى اقلق فعلا لو ابني سخن؟ فوق ال 38. فوق ال 38 ابدا اتعامل. هنقول دلوقتي هنتعامل ازاي. طيب ايه اسباب ارتفاع درجة حرارة اطفالنا؟ اشهر سبب واللي كلنا عارفينه العدوى، والعدوى دي ممكن تكون فيروسية وممكن تكون بكتيرية، وبتختلف الاعراض في كل عدوى حسب نوع العدوى، ممكن نبقى نفصلها بعد كده. تاني أشهر سبب التطعيمات في الأطفال الرضع في أول سنتين، وإحنا بنطعمهم ممكن بعدها يجيله حرارة. تالت سبب هو لبس كتير، ملبس ابني كتير خصوصا البيبيهات الصغيرين، فالطفل درجة حرارته ترتفع، وكمان ممكن يجيله جفاف بسبب ارتفاع درجة حرارته والكتمة اللي ماما كتماه باللبس. وطبعا هي بتعملها بحرص عليه لكن ما تعرفش ان هي كده ممكن تضره. دول اشهر 3 اسباب. في سبب رابع ممكن في الاطفال الاكبر شويه، ضربه الشمس. يعني لو طفل قاعد في الشمس فتره طويله، وده الكبير والصغير ممكن يحصل له نفس الموضوع. طيب عرفنا الاسباب، نعرف اتعامل ايه الاعراض اللي بتحصل لو ابني جاله حراره. هلاحظ ازاي؟ اول حاجه الام بتلاحظ، اغلب حاجه بتلاحظها الام لما بتحط ايديها على جبهه طفلها بتحس ابنها دافيان شويه، وان كان دي علامه مش دايما. انا ممكن احس ان ابني جبهته دافيه لكن مش تكون سخونيه. تاني حاجه هلاحظ ان هو عنده فقدان شهيه، بدا نفسه مسدوده، لو بيرضع رافض الرضاعه، لو بياكل رافض الرضاعه، رافض الاكل، ونشاطه قل شويه. لو بيلعب مع اصحابه هتلاقيه واخد جنب شويه، ولو بيلعب مع اخواته نفس الكلام. وكمان ممكن يبقى معاه رعشه، وممكن يبقى معاها الم في الجسم، يحس ان جسمه كله مكسر، وارهاق، وقلنا الرعشه، وممكن توصل لجفاف كمان. طبعا المضاعفات هنقولها بعد شويه. طيب عرفنا ان الاعراض، وعرفنا يعني ايه ابني سخن، وعرفنا امتى اقول ان ابني سخن. اقيس ازاي درجه الحراره، او اعرف ازاي ان ابني درجه حرارته كام بالظبط؟ عندنا قياس درجه الحراره ليه اكتر من طريقه. اول طريقه ان انا بقيس بالترمومتر من الفم، تاني طريقه ان انا بقيس من تحت الابط، تالت طريقه الاشهر حاليا لكلنا لو بندخل المولات والاماكن التسوق واغلب الاماكن الحكوميه بيقيس من الاذن او من على الجلد بالاجهزه الموجوده حاليا. كل الطرق دي مفيش منها مشكله، المهم ان انا ابقى معاير الجهاز اللي بستخدمه متاكد ان هو بيديني قراءه مظبوطه. طيب ابني درجه حرارته اكتر من 38 وانا عايز اتصرف خلاص معاه. هنقسم الاطفال فئات عمريه. اول فئه عمريه عندنا اول 3 شهور، اول 3 شهور من العمر، وفي ارتفاع في درجه الحراره، مكانه مش البيت، مكانه المستشفى. تمام كده؟ او الدكتور بتاعه، يعني لازم اكشف عليه، لازم اكشف عليه. ده محطوط تحت بند طارئ، يعني ما ينفعش استنى عليه. حتى لو اديت علاجاتي في البيت اللي هقول عليها بعد شويه، لكن ابقى عارف ان اول 3 شهور الحراره ممكن تكون علامه لمرض خطير، عدوى خطيره او شيء خطير، لازم الجا للطبيب. حتى ان اغلب الامراض كمان ممكن في اول السن الحراره ما تكونش عاليه قوي كمان ويكون السبب خطير، فانا ما تهاونش مع الحراره في اول 3 شهور. بعد ال3 شهور للثلاث سنين يعني ممكن اقيم الطفل مبدئيا واشوف حرارته واشوف وضعه ايه واشوف اموره. بعد ما بدي خافض الحراره بيستقر، باموره بتظبط، واحدد على اساسها هتصرف ازاي. وان كان نصيحتي انا الشخصيه ومن خلال معاملاتنا شو اللي شفناه في الحالات، اول سنه ما تامنش للحراره. اول سنه ابنك سخن لازم تلجا دايما للمساعده الطبيه، سواء دكتورك اللي انت متابع معاه او اقرب مستشفى او مركز صحي انت متابع معاه. نمرة 3 الأعمار اللي بعد كده، اللي بعد 3 سنين، ودي هيجي لهم أدوار كتير، لكن إحنا هنا عندنا مساحة للحركة. مساحة للحركة إن أنا ممكن أبدأ أقيم ابني لما بيجي له حرارة إيه اللي بيحصل.
بياكل وبيشرب ولا اكله وشربه قل؟ بيلعب مع اصحابه ولا اللعب قل؟ بينام كويس ولا عنده مشاكل ومش عارف ينام، صداع ما والحاجات والاعراض المصاحبه؟ لما حرارته بتتحسن بيبقى كويس وبيلعب ولا لا؟ لو حرارته كويسه، لما حرارته بتنزل عفوا اموره بتبقى كويسه، دي علامه كويسه بالنسبه لنا. طيب كده عرفنا يعني نشخص الحراره ازاي، نقيسها ازاي، اسبابها ايه، وكمان تقسيمتها العمريه والتعامل مع كل فئه عمريه. طيب دلوقتي مطلوب مني اعرف ايه علامات الخطر اللي ما تخلينيش استظهر في البيت مهما كان سبب الحراره. ابني حرارته مرتفعه ولا تستجيب للعلاج من يوم ل 48 ساعة أو أكتر من 48 ساعة، لازم أتوجه فورا لأقرب مستشفى. ابني لا قدر الله حصل له تشنجات، ممكن التشنجات دي تكون تشنجات حرارية وممكن تكون تشنجات نتيجة السبب اللي أصلا عامل الحرارة. ما أعرفش السبب، مش هعرف من نفسي في البيت، لازم ألجأ فورا للمستشفى، وهنقول عنها حلقة منفصلة التشنجات الحرارية. ثالث حاجة ظهور طفح على أي مكان في الجسم، لأن ظهور الطفح ممكن يبقى علامة على السبب، والسبب ممكن يكون مشاكل محتاجة تدخل عاجل، عدوى في المخ أو التهابات سوحائية أو مشاكل تانية أخرى تسبب طفح مع الحرارة، لازم نعالج السبب ولازم نتعامل معاها. أو اضطراب في الوعي، يعني ابني مش نايم بقى نشاطه قليل، لا اضطراب في الوعي، يعني انت عارفه وعي ابنك وعارفه درجه انتباهه ليكي، حاسه ان هو تايه مش معاكي، هتقدري تقيسيها من خلال خبرتك وعرفت الطبيعي لابنك. في الحالات دي وجوده في البيت غلط، لازم تلجئي لاقرب مساعده طبيه، اتصلي بالدكتور بتاعك اللي انت متابعه معاه او توجهي لاقرب مستشفى. طيب تعملي ايه في البيت لما عرفتي ان ابنك سخن؟ اول حاجه لو هو لابس تقيل تخففي له لبسه شويه، وكمان يستحسن ان احنا نكشف دراعاته ورجليه اطرافه علشان خاطر ندي فرصه ليه ان هو يفقد حراره للمحيط، المكان المحيط بيه، فنساعد ان الحراره تنزل. تاني حاجه هتعمليها انه لازم يشرب سوائل كتير عشان خاطر نحميه من الجفاف. تالت حاجه الراحه، لو طفل رضيع الراحه يعني هيبقى في ايدينا، اما لو اكبر من كده بيروح حضانه او مدرسه نقعده منها اليومين اللي هو فيهم سخن، بحيث ان احنا نحميه من المجهود الزياده اللي احنا طالبين دلوقتي راحه عشان الحراره، وكمان لو في عدوى ممكن تنتقل للاخرين نحميهم. رابع حاجه الكمادات، والكمادات لازم تكون كمادات بماء فاتر، ما ينفعش استخدم التلج اعمل بيه كمادات، ممكن اخده اعمل له اديه شاور بسيط بماء فاتر برضو، او اخده تحت الحنفية نصه التحتاني احطه فيه في المية، او بطبق عندي في البيت ممكن اقعده فيه نصه التحتاني برضو نفس الكلام. هي الفكرة ان انا بعرض مساحة كبيرة من الجسم لدرجة حرارة اقل سواء بالمية او في الهواء، بحيث انها تفقد حرارة للوسط المحيط بيها فينزل حرارة جسمه. بعملت الكمادات وبالطريقة المظبوطة، أكلنا كويس، شربنا كويس، والتزمنا بالراحة. هسأل عن العلاجات، حد علاج إيه؟ حسب عمر الطفل. أول حاجة الباراسيتامول أو اللي هو في السوق الستال أو الستال. أيوة الستال آمن من أول يوم في العمر وهو أأمن نوع، بس لازم ما ندمنهوش، يعني نستخدمه بجرعة مظبوطة وبعدد مرات في اليوم مظبوط. هو بيتاخد من 6 ساعات ل 8 ساعات، لكن كمان ما نفضلش ان احنا نعود نفسنا على استخدامه بدون استشارة الطبيب. حاجة تانية البروفين. البروفين ممنوع قبل 6 شهور، يبقى اول 6 شهور ما معناش غير الايه الستال. بعد 6 شهور زيد معانا البروفين. بعد السنة يعني كمان 6 شهور تانيين ممكن ادخل الدولفين. تمام، والبدائل بتاعتهم طبعا اللي بنفس الاسم التجاري مفيش مشكله، احنا بنقول الاسم هنا كمثال. يبقى احنا عند سنه وعند 6 شهور وعند اول يوم في العمر، الستال من اول يوم في العمر، البروفين من عند 6 شهور، والدولفين من بعد عمر سنه. الاسبرين ممنوع استخدمه منعا باتا في الاطفال، لان الاسبرين ممكن مع عدوى وتكون العدوى فيروسيه يعمل لي مرض اسمه ري سندروم، متلازمة ري، ودي مرض قاتل.
ممنوع ان انا ادي الاسبرين لطفل سخن، ممنوع منعا باتا. كده قلنا الادوية، قلنا الكمادات، قلنا السوائل، التغذية، الراحة، وتعرية جسمه الاطراف بتاعته بحيث ان انا افقد حرارة. دول الحاجات اللي تقدروا تعملوهم في البيت. ظهرت اي علامات خطر لازم ألجأ للدكتور. قلنا علامات الخطر من شوية، نعيدهم تاني للتأكيد: اضطراب الوعي، تشنجات، ظهور طفح على الجسم، او ظهور اي اعراض ما كانتش موجودة قبل كده. يعني ابني كان سخن وكنت بديله خوافض واموره كويسة ونشيط وبيلعب وبيتحرك وبيتنطط وبين الحرارة والحرارة بتبقى اموره كويسة، بعدين ظهرت عليه كحة شديدة او ظهرت عليه صعوبة نفس، يبقى فيه التهاب رئوي، يبقى لازم اتدخل والجأ للطبيب. طيب ظهرت عليه ترجيع ما بيقفش او اسهال، يبقى أنا ابني اللي عنده دي بسبب الحرارة غالبا نزلة معوية، محتاج تدخل عشان ما يدخلش في جفاف. ابني كان عنده حرارة ظهر عليه طفح جلدي، يبقى في مشكلة محتاجة مساعدة، وهكذا. كل عرض يظهر هيعرفني السبب. ممكن يكون التهابات في مجرى البول، بعد ما كانش بيشتكي بقى بيشتكي من حرقان في البول، او بقى بيعمل حمام كتير وكان في الاول بدأ بس بالسخونية بسيطة. يبقى حسب العرض اللي هيظهر هتحدد انا هعمل ايه مع السخونية. يبقى انت نطلع من حلقة تاني بخلاصة علامات الخطر والاجراءات اللي اعملها في البيت. الاجراءات اللي اعملها في البيت: كمادات، خافض عند اللزوم، تعرية الجسم والاطراف. كمادات قلناها مرة، نقول تاني السوائل الدافية كتير، السوائل كتير عموما، مش السوائل الدافية، السوائل كتير عشان الجفاف، وتغذية جيدة وراحة. وعلامات الخطر نعرفها ونلجأ للطبيب. كده احنا قلنا الحرارة وقلنا ازاي نتعامل مع السخونية. لو في حد عنده استفسار عن شيء انا ما وضحتهوش، منتظر اسئلتكم تحت في الكومنتات او على الصفحة اللي موجودة الرابط بتاعها في القناة في الوصف. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.